السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ مراد إدريس في فيديو جديد في أناليز فينانسيير، الحلقة الثانية أو الإبيزود 2 من الأناليز فينانسيير. اليوم إن شاء الله غنطرقو شابيتر 2، غادي نهضرو على لي دوكيمون كونطابل. اللي بغا يشوف الفيديو الأول غادي تلقاه على القناة ديالي في يوتيوب طالب كلميمي. الفيديو الأول كانت سو فورم انتروداكسيون لي كونسيبت جينيرال ديفينيسيون إلى آخره، غادي تلقاه إن شاء الله اللين ديالو في الديسكريبسيون. دونك ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع لي زامي ديالكم، كومونتير زوين اذا عجبكم الفيديو ان شاء الله، او فرجه ممتعه. اذا اليوم ان شاء الله غنتعرفوا على لي دوكيمون كونطابل. كيف قلت لكم جوج ديال لي دوكيمون كونطابل هما برينسيبو غادي نهضروا عليهم في هذا الشابيتر اللي هما لو بيلون و لو سي بي سي. Alors, pour faire son analyse, l'analyse financière utilise les documents comptables suivants: CPC, bilan et annexe. Cependant, ces documents, et particulièrement le bilan, ne peuvent être directement exploitables pour faire une analyse financière. Alors, concernant soit le bilan, soit le CPC, au delà du bilan, il a pris l'analyse financière, il décrit la situation financière de l'entreprise ou l'image financière de l'entreprise, يقدر interpréter les résultats بزاف ديال الحوايج. خاصو ضروري يدير واحد لونسومبل ديال لي موديفيكاسيون ولا ديال لي تريتمون على هاد لي دوكيمون اللي كان كونطابل باش يولي فينانسيير. الوغ الاولى خصو اكتواليزي لي بوست، نوطامون كنهضرو على لاكتيف ايموبيليزي، خصو يدير لاكتواليزاسيون من ناحيه لا فالور ريال ديالها pour obtenir avec le bilan redressé. علاش كيقول لك باغ اكزومبل انا نهار شريت التيران، كان التيران كيسوى 100,000 درهم، ولكن دابا التيران ولا كيسوى 300,000 درهم. الوغ يفو اكتواليزي لا فالور ديال هاد التيران. الوغ انا كاناليز فينانسيير خصني اكتواليزي الفالور دوريجين ديال هاد التيران انه مبقاش ولا فيه بلي فالي. باغ كونطخ الا كان موان فالي فشي هي خصني اكتواليزيها انه راه نقص الثمن. هذا في لاكتيف كامل. Résumer tous les postes du bilan en grand ensemble afin d'obtenir ce qu'on appelle un bilan financier. راه غتشوفوا كيفاش انه مثلا لاكتيف ايموبيليزي غيتجمع كامل، ما غيبقاش مقسوم على 4. لاكتيف سيركيلون غيتجمع تا هو كل وما يبقاش مقسوم على 3، يعني ما غيبقاش معزولين لي كليون كريونس زعما لي سبور دي في بري ولا مجموعين الى اخره. دونك regroupement ديال لي بوست ديال لاكتيف والباسيف كنقسموهم على جوج ديال لي بوست. راه غتشوفوا كلشي ملي غنوليو نديرو ديك ترانسفورماسيون من لو بيلون كونطابل لو بيلون فينانسيير. الوغ لي دوكيمون كونطابل كيف قلنا هو البيلون، لي زانيكس ديال البيلون ولا سي بي سي، يعني اما كنخدمو بالبيلون و سي بي سي بجوج. لي انفورماسيون اللي كيعطونا ايكونوميك فينانسيير doit être éclairage sur le secteur et les segments اللي خدامين فيهم شكون لونتربريز داك المارشي. باش نقدر نخدم بهاد لي دوكيمون كونطابل خصهم يديكري واحد لي باج فيديل على لي انفورماسيون ايكونوميك اي فينانسيير بريزونتي بار l'entreprise avec le marché. Non, en détail, essentiellement les deux documents de base, les CPC et le bilan, qui sont les deux principaux supports de l'analyse. يعني راه كيف قلنا en détail خصنا نخدموا على CPC والبيلون حيت هما اللي هما مهمين بزاف. كلشي راه كنعرفوا شنو هو البيلون شنو هو سي بي سي. لو كونت بيلون لو كونت سي بي سي هذه واحد بريزونطاسيون غير يعني ماشي بروفيسيونيل، انه اللي مهم انه راه بجوجهم كنديكاجيو منهم هاد الريزولتا. هاد الريزولتا شنو كنديرو بها بور بروندر لي ديسيزيون باش نديرو لافيكتاسيون ديال هاد الريزولتا، الريبارتيسيون ديالها، سواء لا ديستريبيسيون سو فورم دي ديفيدون، سواء انني نكونسيرفيها سو فورم دي ريزيرف. هذا هو لوبجيكتيف برينسيبال من البيلون سي بي سي، ملي كنديتيرميني ديك لو ريزولتا. Notion de l'effet. Le flux correspond à une quantité de biens et de services ou de monnaie entrant et sortant de l'entreprise à une date donnée. Parce qu'on a les flux, on a l'ensemble des mouvements au sein de l'entreprise. Ces mouvements soit se forment des entrants, soit se forment des sortants. بالنسبة les mouvements, ce qui connaît la date donnée au sein de l'entreprise. يقدر يكونوا دي فلي ريال، يعني كنهضروا على لي فلي فيزيك اللي هما لي بيان المارشانديز السيرفيس، ولا لي فلي فينانسيير هو كنهضروا على لارجون فلوس ماني. Le flux réel peut être directement consommé par l'entreprise
يعني هاد لي بيان نقدروا l'entreprise كتكونسوميهم كيوليو sous forme de matières premières مثلا ولا des matières et fournitures ou correspondre à des biens qui sont conservés par l'entreprise كتحتفظ بهم l'entreprise اللي كيديو على انهم كيغونفليو لو ستوك ديال لي برودوي اللي عندها صافي يعني اما sous forme de stock اما sous forme de consommation. Il est important pour comprendre ou de comprendre la liaison entre le flux ou la variation correspondant des stocks de patrimoine de l'entreprise. يعني اللي فلي راه عنده علاقه بالفارياسيون ديال لي ستوك ديال اللي كاين في l'entreprise. يعني الا كان هذا فلي غير كونسومابل راه الفارياسيون ستوك غادي تنقص او الا كان يعني ستوكابل راه الستوك غادي تزاد بطبيعه الحال. سي بون. دوز هذه واحد ليماج اللي هي يعني كتبريزونطي لي هذوك لي فلي. إلا كانوا دي فلي مونيتير اونطرون يعني هما الفلوس داخلين لي فلي مونيتير سورطون الفلوس خارجين. انا لي فلي ريال اونطرون هما هادو لي ماتير بروميير فورنيتور مارشانديز سيرفيس ماتيريال الى اخره. بالنسبه لي فلي ريال سورطون هما لي برودوي فيني مارشانديز سيرفيس الى اخره. ان فلي ريال يعني هنا نهضر على لا نوسيون بين فلي ريال و ستوك ماشي مهم. نبداو بالسي بي سي. شنو هو السي بي سي؟ ديجا قلنا على انه السي بي سي هو واحد ليطا de synthèse qui permet à l'entreprise d'écrire ou là de réaliser ou là de déterminer le résultat. Le résultat كتكون sous forme total ديال لي برودوي مون total ديال لي شارج. كلشي انا كنعرفوها. غير هاد لي برودوي كيتقسموا على 3 71 73 75 و لي شارج تا هما على 3 61 63 65. كيف ما قلنا les comptes de produits traduisent un enchaînement pour le comptable marocain, produit d'exploitation 71, 73, 75. 71 tout ce qui est courant, l'activité normale de l'entreprise, tu vois le plan comptable. Produit financier, la gestion financière de l'entreprise, l'entreprise il a besoin de financement donc tu as investi les produits financiers. Les produits non courants, ce sont des produits qui ne dépendent pas de l'activité normale de l'entreprise. C'est-à-dire non courants, l'inverse du courant, c'est réalisé d'une manière périodique, وإنما مرة. هما مثال سيسيون ديال واحد لي مود اكتيف ولا الريبريز على سيفونسيون دانفستيسمون. لي كون ديال لي شارج تاعهم راه كيتقسموا على 3 باغ ناتور. كما شفنا في لا كونطابيلتي اناليتيك يعني في الكونطا جينيرال كان كلاسيو لي شارج سولون لا ناتور ديالها. يعني لي شارج ديكسبلوطاسيون يعني dépend l'activité courante normale de l'entreprise, se forme des achats et des différentes dépenses liées aux liées de l'activité de l'entreprise. Les charges financières représentent la rémunération matérielle des prêteurs et la akhira. Et ce sont des charges liées de l'activité ou de la gestion financière. Les charges non courantes, ce sont des charges qui ont non ordinaires, yani machines ordinaires, non courantes, yani machines normales, et faites par l'entreprise d'une manière yani machine périodique. D'une manière générale كيف قلنا راه لي شارج الا نقسمنا منهم لي برودوي غيعطينا ريزلتا صافي. شنو هما لي شارج؟ هما لي زاشا ولا ديبونس اللي عندي. شنو هما لي برودوي؟ هما لي فونت. صافي هادشي اللي كتوضح لنا هاد السلايد. راه نجي نشوفو دابا كلشي راه كنعرفو في لا كونطابيلتي جينيرال انه الا كانوا لي برودوي اقل من لي شارج يعني لي شارج كثار راه طبيعة الحال غتكون ريزلتا ديفيسيتير. بالنسبة للثانية اللي كانت العكس غيكونوا دابا لي برودوي كثر من لي شارج. هنا بطبيعة الحال غادي يكون بينيفيس يعني كاين واحد ليكسيدون ديال لي برودوي على لي شارج. فاش غنديرو لي برودوي موان لي شارج غتعطيني بوزيتيف ريزلتا بينيفيسيير. البريزونطاسيون ديال سي بي سي كالتالي كلشي حنا كنعرفوها وقريناها سميتو في الكونطابيلتي جينيرال. لي برودوي ديكسبلوطاسيون 71 ناقص لي شارج ديكسبلوطاسيون 61 كيعطيني الريزلتا ديكسبلوطاسيون. لي برودوي فينونسيير 73 ناقص لي شارج فينونسيير 63 غيعطيني ريزلتا فينونسيير. ريزلتا ديكسبلوطاسيون زائد ريزلتا فينونسيير كيعطيني ريزلتا كورون. لي برودوي نون كورون هما 75 ناقص لي شارج نون كورون 65 غيعطيني ريزلتا نون كورون. ريزلتا نون كورون زائد ريزلتا كورون غيعطيني ريزلتا افون امبو.
ريزولتا افون امبو كنقسم منها لياس. شنو هي لياس؟ هي 30% ديال ريزولتا افون امبو كتعطيني ريزولتا نات. دونك ولا بغيت نشوف نفس هاد البريزونطاسيون تعطيني نفس الريزولتا نات، الريزولتا هي لي برودوي كاملين موان لي شارج غتعطيني ريزولتا افون امبو ونحيد منها لياس. هذا هو سي بي سي دون مانيير جينيرال بلا فيزيون ديال لو كونطابل. Le bilan. Le bilan est un document comptable qui décrit par la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné. الأغلبية كيبين ليا tout ce qu'il possède à l'entreprise في واحد لو مومون، سوا في لو ديبي ديال لاني سوا في لا فان ديال لاني. est constitué de deux éléments اللي هما les biens possédés في l'entreprise à l'actif ou les ressources soit propres soit les dettes. ولا ديفيرونس انتر هاد لي جوج هو اللي كيعطيني الكابيتال. باش كنقول لي زيليمون د لاكتيف نقسم لهم لي ريسورس ديالي كيعطيني لي كابيتال بروبر ديالي انا الا حيدت منهم لي ديت. دونك باش نمشيو للبيلون نيشان بلا ما يعني هنا هذا هو البيلون دو لونتربريز بلا ما نفصلو. علاش؟ حيت كلشي كنعرفو انه البيلون كيتكون من لي زيموبيليزاسيون يعني لاكتيف موبيليزي فيها لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل فينانسيير و نون فالور. نون فالور نورمالمون كنحيدهم الا كنت كندير لاناليز فينانسيير غنشوفو بحالاش لاناليز فينانسيير كنحيدهم. لاكتيف ساكيلون فيها لي ستوك كريونس وفيها تي في بي. نورمالمون هاد ديسبونيبيليتي كتعتبر مع تريزوري اكتيف كلاس 5. فينانسمون بيرمانونت نورمالمون راه فيها الكابيتال بروبر وفيها لي ديت ا لون تيرم، وهاد ليكزيجيبيليتي لي كورتام هي اللي غادي تكون بطبيعة الحال في سميتو خلعنا كاع هادي هي اللي غتكون في تريزوري باسيف. صافي كلشينا كنعرفو هاد الشيمات ديال لو بيلون. لاكتيف كيكون كلاسي سولون لوردر ديال لا ليكيديتي كرواسون. كيقول لك مثلا دابا لاكتيف ايموبيليزي فيه الماتيريال ما نقدرش نبيع الماتيريال، ولكن الا هو لاكتيف ساكيلون فيه لي ستوك نقدر نبيعهم. الا هو التريزوري اكتيف فيه لا ديسبونيبيليتي فيه الفلوس نقدر ناخذ الفلوس دغيا. بالنسبه للباسيف كلاسي دون ان اوردر ديكزيجيبيليتي كرواسون، يعني مثلا فاش كنقولوا لي ديت كلمه كنقصوا راه كلمه يعني كلمه كنهودو التكست كلمه لي ديت كيكونوا اكورتام. يعني في الفينانسمون بيرمانون لي ديت كيكونوا على لون تيرم، في التريزوري في الباسيف ساكيلون لي ديت اكورتام و في التريزوري باسيف لي ديت تري اكورتام. دونك هادشي اللي كاين في البريزونطاسيون ديال شابتر 2. هنا حاولنا نديرو بريزونطاسيون ديال لو بيلون سي بي سي من لا فيزيون كونطابل. ان شاء الله في شابتر الثالث والرابع ان شاء الله غادي يكونوا عندنا لا بريزونطاسيون ديال البيلون سي بي سي بلا فيزيون اللي هي فينانسيير، وفي اخر شابتر 5 هي اللي غنهضروا على لي راسيو. دونك كان معكم الاستاذ مراد ايدر في هذا الفيديو. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيوه مع لي زامي ديالكم، كومونتير زويون الى عجبكم، والى اللقاء.